خدمي على راسك اختي، خدمي على راسك. شنو هي خدمي على راسك؟ هي ما تبقايش جالسة، ما تبقايش جالسة ابدا. شدي اختي واحد الوقيته ديالك، خديها مع راسك، واحد نص ساعة ولا ساعة، خديها مع راسك وفكري مزيان. تكوني بوحدك، ما كاين حداك لا صداع لا وليدات لا والو، ما يكون حتى واحد، بوحدك مع راسك وتفكري. خدي ورقة وستيلو وبداي تكتبي شحال في السن ديالك، شنو اللي حققتي قبل من بعد، في الزواج، في باقا ما تزوجتي، في الخدمة باقا ما خدمتي، كل شيء فكري فيه وحطي النقاط. مني غتحطي النقاط غادي تعرفي راسك فينا سلم انتي، واش في الدرجة الاولى ولا الثانية ولا الثالثة ولا الرابعة. ديك الساعة غتقومي راسك. شنو غديري؟ غادي تخدمي اختي. ما كنتيش خدامه غتقلبي على خدمة، ما كنتيش عندك مدخول غتقلبي على مدخول في البيت، في الخدمة نقلب عليها في خدمة، نقلب عليها في الانترنت. المهم غادي نعرف كيفاش غندير. غادي المهم خاصني شي خدمة حلالا طيبة باش يكونوا عندي الفلوس. من دوك الفلوس شنو غديري؟ غتوفري من المشتريات. هانتي باغية هادي، باغية اللباس، باغية كانوا عندك وليدات، باغية ديري شي حاجة قدامك، باغا تشري الذهب. الموضوع ديال البارح عجبكم بزاف، وشكرا لكم البنات اللي داروا j'aime، شكرا بزاف بزاف، وشكرا للبنات اللي دخلوا جدادات، مرحبا بكم والف مرحبا. ما تنسونيش من j'aime. نرجعوا للموضوع. كان ملي كنخدم كنلقى خديمه، تعلمت الصنعة، المهم لقيت واحد المدخول، غادي نوفر من هذوك المشتريات. اشنو بغيت نشري؟ خاصني لبسه، غنمشي للبلاصه المزيانه وناخذ الحاجة المزيانه. غتقولي لي خاصني الفلوس، كيفاش غنوفر؟ ما غاديش تشري في هذاك الشهر اللي نتيا قبضتي فيه الفلوس، لا، غادي تمشي غادي تخليهم واحد شهرين ولا ثلاثة، وسيري خدي حاجة مزيانه، حسن ما تاخدي كل مرة تاخدي حاجة ما زويناش او ال qualité ديالها عيانه. مني غتاخدي حاجة مزيانه، علاش قلت لك وفري في المشتريات؟ غتاخدي ديك الحاجة المزيانه غادي غتبقى صابره معاك بعدا اول حاجة. وخدي ما تاخديش الموديل بحال دابا خارج هذا الموديل هذا العام، ما تاخديش، خدي الحاجة اللي تتكون standard، ما كتطفاش وكتبقى ديما في اي موسم تقدري تلبسيها. ماشي خرج شي لبسه خرجات هذا العام وتمشي تشريها، كتكون غالية في الثمن، وكتكون ملي كيدوز عليها العام كتولي باينة راك شاريها انت في هذا العام. هكاك تتكون لي عندك واحد العام انت فين شريتي هذيك اللبسه. بحال دابا هذا العام هذا خارجين دوك الكسيوات اللي لتحت وفوق منهم داك الكيمونو هكايا، تقريبا الاغلبية شراوه. كاين اللي شاري ب 400 درهم، كاين اللي شاري ب 200 درهم، كل واحد. انا مشيت سولتهم ولكن ما خديتش، عارفه هذاك داك ال style هذاك غادي يوصل عليه واحد الوقيته وغادي يموت، غيجي تاني في الصيف غيجي حاجة اخرى. من الاحسن ما تاخديش اختي الموديل اللي تيكون جديد. عجبك غادي تاخديه الا عندك فلوس. اما داوين دابا على الانسان اللي باغي يوفر، باغي ما يتبعش الموديلات، ما يتبعش الجديد، ما يتبعش ايه اللي عجباتك وعندك فلوس ووفرتي ليها خوديها. ولكن راه هذه هي الميزة الخايبة اللي غتكون عندك، انك شارياها في هاد القده وقده، عندك التاريخ ديال هذيك اللبسه غتلبسيها كلشي عارفك راك شارياها في هذاك الوقيته. دابا غندوزو للثانيه. الثانية غتقلبي على خدمة ربة بيت، غادي اختي تخدمي من دارك. المهم كلشي هادشي بموافقة الزوج، تفاهمي انت والزوج ديالك، لحقاش مني غتخدمي غادي ترتاحي. ولا كنتي فهمتي قلتي كنتي مفاهمه انت وياه وعارفك تتخدمي وما يديش لك فلوسك، شرطيها معاه كاع. الا بغيتي تعاوني في شي حاجة بسيطة ولا داك حر مالك انت، بغيتي تعطي تعطي، ما بغيتيش ما تعطيش. كنتي ربة بيت عندك شاده الميزانية ديال المطبخ، غتفاهمي انت وياه، قول لي راه انا الا وفرت شي حاجة، ولا انت ما تقوليش وفرت، عند كلمة توفير راه كبيرة. قولي الا شاط ليا شي حويجه راه غادي ناخذها باش نشري بها حقه هادي حقه هادي وصافي. من جيك بالتدقيق من الملابس الداخلية ديالك، قول لي راه بغيت نشري هذا وهذا صافي. ما تكبريش. ملي كنسمعوا حنا وفرت من الميزانية ديال المطبخ، شنو كيسحاب دابا الواحد؟ كيجي في بالو راه ما عرفتهاش وفرتي الالوفات، وهي راه هادو ريهيمات كتزيدي وحده على وحده وحده على وحده تيوليو عندك 100 درهم، كتولي عندك هذا. اما مني كنسمعوا التوفير تنقولوا راه شي حاجة كبيرة، لا. غتقولي ليه لا شاط ليا شي حويجه راه غنشري بها الملابس الداخلية ديالي صافي. ديك الساعة انت حره، راه مالك هذاك حره فيه، لو بغيتي تشاركي معاه تشاركي، ما بغيتيش صافي. المهم هذه بالنسبة ربة البيت. بالنسبة اللي خدامه راه عطيتك النصيحة الاولى، هي تاخدي الحاجة اختي اللي تتكون ماشي موسميه، تاخدي شي حاجة اللي تتكون qualité زوينة، كتوفري شوية كتخلي شوية من المصروف ديالك من هذا واحد شهر شهرين وكتاخدي حاجة مزيانه. الثالث حاجة هي فكري في المستقبل.